السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وكويسين. معلش غبت عليكم غيبة طويلة شوية، معلش كان عندي ظروف كده، الحمد لله عدت على خير. النهاردة جبنا النهاردة جبنا جمبري كده حلو كده. انتوا عارفين طبعا الجمبري غالي شوية، احنا بنعمله كل فين وفين، بنجيبه اكل الجمبري دلوقتي. الاول كان حاجة رخيصة والدنيا كانت سهلة، دلوقتي بقى الدنيا صعبة حبتين، بس الحمد لله ان احنا نقدر نجيب ونشتري. دي كابوريا منها انتهيت على دكرة من ده على ده، تشكيل على بعض كده. دي طبعا مش غالية اوي، عاملة 25 جنيه. ماشي، هنفتح بقى جنبها دوت عشان خاطر نطلع منه كيس الرمل وهنضفه طبعا بمساعدة ابني معايا، عشان كنت تعبانة شوية. ابني هو قال لي انا هعملك واساعدك في الحاجة بتاعتي. قلت له ماشي يلا بينا. بتعلمه ازاي يفتحه، يمسك الكيس الرمل بالشوكة ويطلعه ازاي، عشان خاطر يعرف ازاي ينضفه لما يعتمد على نفسه ويكبر ويعتمد على نفسه ان هو يعمل الحاجة لوحده. زي ما شفتوا كده، هنصلي بينا على النبي عليه الصلاة والسلام. هنسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هننضف بقى كل الكمية اللي معانا كلها، عشان بوريله ازاي يفتح يطلع كيس الرمل من جوه الجمبريه ذات نفسها. ماشي، وهنمسك كده الجمبري ننضفه كويس جدا عشان ما يبقاش فيه كيس الرمل دوت ويعمل لنا حصوات في الكلى، الحصوات دي تتاكل معانا في الكلى وتعمل لنا مشاكل. هنجيب بقى كابوريا كده نغسلها بيضك، ومساعد ابني بيضك بيساعد معايا عشان ننجزه مع بعض. هننضفها تنظيفه كويسه، نغسلها غسله كويسه ونطلع منها رمله، ونطلع منها طينه اللي فيها، دعكه حلوه كده. دوسي كده على الحته اللي هي من بره دي، هطلع معاكي طينه سودا او حسب اللي هي انا رصها في الحله. نحط لها شويه طماطم وبصل ورق لورا في النص عشان تتوزع معانا كميه كلها، وملح شطه وكمون. كل بقى التتبيله دي كلها على النار بقى هنسلقها، نعملها مسلوقه. ماشي، نغطيها ونرجع للجمبري. الجمبري هنا هنسيح حتتين زبده عشان نعمل بقى جمبري بقى خلطه حلوه بقى تظبطوا كده الدنيا. انا بصلايه نشوحها كده على النار، دي تشويحه كده بس ندبلها، بس مش هنشوحها نحمرها جامد وتبقى محمره جامد، لا هنشوحها ندبلها بس. نحط بقى شويه الطماطم كله على النار كده ياخد بس تسبيكه كده مع بعض وتغذية حلوه كده تخلي الجمبري طعمه معاكي خرافه. صلاه على النبي. طبعا قبل ما نبدا طبعا زي ما قلنا نعمل اشتراك ونفعل زر الجرس عشان خاطر يوصلك اي فيديو انا بنزله على الفيس طبخه سهله مع شيماء، او على اليوتيوب مطبخ ام كريم. واعملوا اشتراك هنا ومتابعة على الفيس، وكونوا مشتركة منكم قوي لو انتوا عملتوا لايك حلو او قلب جميل كده زيكم. زي ما انتوا شايفين حطينا ورق لورا على الطماطم والبصل. ننزل بقى الجمبري ياخد تشويحة مش كتيرة، الجمبري مبياخدش وقت. ماشي، يلا بقى كل سنة وانتم طيبين. بكرة عيد الحب بقى وندلع نفسنا بقى. ننزل بقى معلقة ملح وثوم بودرة وبصل بودرة، زي ما انت تحطي التوابل اللي عندك تنكهي بيها الاكل بتاعك. بقالي ياما قوي ما نزلتش فيديوهات ونزلتش حاجه، ان شاء الله بس واحد يبقى كويس باذن الله. ده ملح وبابريكا، وبقى هيفصل معايا يعني تقليبه كويسه. وننزل بقى عليها بشويه ميه عشان نخليها تاخد مع بعضها كده نعملها شويه شوربه كده حلوين متطعمين بكل النكهات اللي احنا عملناها دي كلها. تاخد بس غلوه دقيقه بس على النار، ودو بس ملحها كده
كانت محتاجة ملح تاني ولا لا. محتاجة حبة صغيرين، انا هحطهم كده ايه واقلبهم تقليبة كده ايه واسيبها. احط شوية مية تانيين. عايزين شوية شوربة كده ايه حلوين. ممكن الشوربة دي تنكهي بيها الرز. بصي بقى الريمة دي هنشيل الريمة بتاعتها دي كلها نشيلها عشان ما تعكرش معاكي شوربتك زي ما انت شايفة كده. ودي طبعا الكابوريا شغالة على النار. ادي كده خلصنا زي ما انتم شايفين. ادي شوربة الجمبري وادي طبق الجمبري الجميل. بسم الله ما شاء الله، متنكه وريحته جميلة جدا، جميلة جميلة يعني. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. عملناه وظبطناه بالتتبيله، ريحتها جميله قوي. وادي طبق الكابوريا الطريقه دي هتعجبك ان شاء الله. طبعا سلقناها. وادي الكابوريا وده طبعا كل سلقناها التطعيم اللي احنا حطيناها في المية بتاعتها شويه طماطم وبصلايه وكده. طبعا خلصنا الفيديو، متنسوش تعملوا لنا لايك ومتابعة. لو انتوا على الفيس تبقى معايا شيماء، لو انتوا على اليوتيوب تعملوا متابعة اشتراك وتفعلوا زر